ثاني حاجه، كتبين لك ال impact ديال ال public ملي كتبقاو نتوما الدراري تضغطوا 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 على ال influencers على شي لعيبة باش يحيدها ولا شي حاجه، وهذا هو ال impact ديالها شي، فهمتيني؟ اكبر شركة ديال من اكبر شركات ديال القمر اونلاين في المغرب، بسبب ان ال influencer number 1 ولا creator number 1 في المغرب حبس les pubs ديالهم، خسروا اكثر من 50% من les revenus ديالهم عشيري. OK، وحاجه اخرى باش نكونوا واضحين. شحال غادي نبقاو حاضرين مع هاد المنافقين ديال ال social media؟ الدراري، كما شفتوا الفيديو اللي حطيته البارح، كندوي فيه على القمار وعلى دوك الناس اللي حبسوا الاشارات ديال القمر، وقلنا نويو فيهم نيه حسنه من بعد ما داروا داك ال plan ديال انه خرجوا استعطفوا الناس، سمحوا لينا غلطنا، واللي اعتذر كنقبلوا ليه الغلط، ونوينا فيهم نيه زوينه، بحكم انا نويتها فيهم نيه زوينة صراحه، لانني انا انسان، فهمتي، قلبي ابيض بحال هكا، يعني ما توقعتش ان الناس يقدروا ياخذوا شي level بعيد بزاف. وندخل نلعب شي طريحه بالون، نسي راسي شي شويه. مؤخرا بانوا شي اخبار اللي جديدة وجديدة بزاف. شفت باللي يوتيوب ولات كتضرب هاد الاخوان هادو اللي كيديروا اشهار ديال القمار ديال شي شركة اللي ما دايراش اصلا شراكة مع يوتيوب، كتضربهم ب copyright. بعد بحث بسيط درتو مع ChatGPT، هاي هو القانون كيطلع لكم في الصوره. يعني اي شركة ما دايراش deal مع يوتيوب ديال القمر بالضبط، كتروج بطريقة indirecte القمر في المنصة ديال يوتيوب، كتضرب دوك الناس اللي كيروجوا ب strike. هذه خبار جات من بعد ما لحت انا الفيديو، وانا جاني هجوم اكثر من هذوك الناس اللي جاهم اصلا، الناس اللي داروا هذا المشكل، انا جاني هجوم اكثر منهم. اخويا راه ما تتفهم والو، ما تتفهمش اصلا. اول حاجه، الفيديو راه كان تصور قبل ما يتلاح، قبل ما يبانوا هاد الاخبار، قبل ما يطرى ال live ديال الصابيري مع داناس ومع حمريطه اللي بلبل هذا ال plan كامل، وقبل ال reel اللي لاح حمريطه اللي هي شعلات هاد العافية كامله. بعد هاد الداناس، هذا الداناس كنا كنبانوا ليه واقيلا حنا حمير، خرج دار بفوقيه، دير اغنية حزينة وباغي يقولنا رجعت الله توبه نصوحه. زعما كما قلتو نتوما، زعما تجزامنات مع سترايكات ديال يوتيوب. الاخبار اللي دايرة حاليا وفي stream اللي داروا الاخ راوسويلت، راه دوا فيه على هاد ال plan هذا وكيفاش الدولة كتحارب هادشي. القجع كيحذر اي واحد كيروج للقمر، كيروج ل 1xBet بالتحديد، لان هاد الشركة بطبيعة الحال كلات السوق للشركة المغربية ديال القمر اللي هي MDJS، فهمتي؟ شاده غريق بغريق، حنا ماشي سوقنا في هادشي كامل. كنقول لكم اخوتي، امتى ولا ال tendance ديال المغرب هو القمر؟ امتى ولا ال tendance الموضوع الساعة ديال المغاربة اللي هما مسلمين هو القمر؟ normalement هذه مسالة اللي محسومة كنظن. المهم ماشي سوقنا في هذا ال plan كامل، حنا نرجعو نكملو الموضوع ديالنا. من بعد ما فاروق قطع العلاقة ديالو مع 1xBet، شنو تبين؟ تبين ان شركة 1xBet تقريبا خسرت اكثر من 40% من ارباحها في ظل 48 ساعه. بسبب من؟ بسبب streamer واحد اللي قطع العلاقات معهم، اللي هو فاروق لايف. باش تعرفوا علاش حنا كنحاربوا هاد الناس، وباش تشوف الحجم وال impact ديال هاد الناس هادو على المجتمع، في ظل 48 ساعة قدر يحرم الشركة من نص الارباح ديالو. راه الحماق الحماق، راه vraiment راه شي حاجة ما كتدخلش العقل. من بعد بداو تيجيو بالتبعيات، كما قالنا الاخ راوسويلت في ال stream ديالو انه من مصادر خاصة ديالو بطبيعة الحال، قال لك باللي هاد الناس هادو اللي كيستعطفوا المغاربة الى اخره، وغادي نسميهم، عندك فاروق لايف وعندك داناس، هادو اللي باينين في الساحة دابا. شنو قال لك؟ قال لك مشاو وجددوا العقد ديالهم وجددوا ال contract ديالهم مع شركة 1xBet، وفي الاخر مشاو عندها قالوا لها راه حنا راه غادي نحبسوا، ما يمكنش، يوتيوب غتضربنا ب strike. شوف الحماق، باش تعرفهم الا كانوا تايبين تايبين، ما غاديش يمشيو ياخذوا دوك الفلوس، ما غاديش يطمعوا في دوك الفلوس اضافيين قبل ما يكيتو. يعني هما باغيين يضربوا الضربة ديالهم ويقولوا للشركة هالاي. وشوف معايا هاد الحجم هذا. by the way الدراري، ما تاخذوش مني قلة صواب، الى انه الفيديو اللي كان دايز راه ما قلت فيه حتى شي حاجة غلطه، وكلامي اللي قلت في ذاك الفيديو باقي صالح الى الابد، لانه الموضوع اللي قصدت انا على النيات en général راه موضوع ما كيموتش، انه ما يمكنناش حنا نتحكموا في النوايا ديال الناس ونتوقعوا شي حوايج based on النوايا ديالنا حنا الخاص. ما يمكنش نتبازاو على الحدس، تيقول لك بدون دليل. ما يمكنش نتبازاو على الحدس ديالك او الشعور ديالك، ما يمكنش ناخذ الشعور ديالك كدليل، ولكن من يبانوا الادلة ما علينا غير نفرشوهم. هاد المنافقين، هاد المخادعين، كيفاش غادي يلقاو الله عز وجل؟ راه ما يمكنش بهذاك الوجع عندهم وبداك كمية النفاق. راه ما نكذبش عليكم الدراري، انا ماشي اللي كندخل الناس للجنة ولا جهنم، ولكن راه ما كنتوقعش شي عاقبة زوينة لهاد الناس. من الاخر، تزيد انهم. الكيتا وداك الشيء واجباري عليهم، شنو ولاو تيديروا؟ ولاو كيدخلوا العاطفة باش يخرجوا منها وما يبانوش انهم كانوا غالطين. يعني بدا يقول لك راه انايا وهذا والدين، لا راه ماشي ان يوتيوب هي اللي منعاتنا، ماشي انه القجع يقدر هو اللي يكون حذرهم. هادو هما المستجدات الجداد اللي قالهم الاخ سهيل، هادو هما المستجدات اللي بانوا في stream ديال الاخ سهيل في الفيديو الاخراني ديالو. So كنظن باللي راه الامور واضحة الدراري، بلا ما نبقاو نزوقوا. الفيديو اللي داز جاني عليه انا هجوم كثر ما جا لهذوك الناس، I don't know why، واخا انا ما معروفش، شي واحد ما عارف كمارتي، شي واحد ما عارف وجهي، تقدر تدوز حدايا في الزنقة ما تعرفنيش. ولكن ما قلت غير الحق في ذاك الفيديو، ما قلت غير الحق. ولكن بما انه بانوا ال updates خصني نهضر عليهم، وانا من هاد المواضيع راه ما غاديش نعيا. راه كيما قلت لكم، راه حتى انا عندي ميكرو، حتى انا عندي PC، ولله الحمد كاينه connexion، كاين كلشي الحمد لله. نقدر نوجد فيديو يوميا، ما عنديش انا مشكل مع هاد الناس. تنطلق على الميكرو ونجلس نخطب. وجاو بزاف ديال الناس قال لك خويا انت باغي تطلع على الموجه الى اخره. كنقول لك اخويا جوج كلمات. اول حاجة ما محتاج نطلع على هذا الموضوع كموجه، déjà درت عليه فيديو وها هو ضارب اكثر من 170 K في ال views، فيديو documentary علمي على الاخطار ديال القمار بطريقة علمية. داير اني محتوى تنقيين بحال غسيل الدماغ عن طريق ال social media، داير فيديو على ال vaping، فيديو على ال AI، داير فيديوهات اللي هما de qualité. كتفرج فيديو كتشوف الخدمة مديوره، ماشي انا نتسنى غير هذا الفيديو هو اللي يطلعني. انا كنتمنى ربي اللي يوفقني بهذا العمل اللي كندير. So ما تجيش تحكم عليا انني باغي نطلع بهذا الموجه، باغي نطلع بهاد ال tendance. ال tendance كيهمنا كاملين، داكشي علاش قلت خصني ندوي عليه. وقناتي مهتمة بهاد ال topics، ديما لاحظتو كتبان شي topics في المجتمع راه كندوي عليها، ماشي من باب انني نتشهر الى اخره. Vrai باغي نكبر community ديالي، ولكن باغي نوصل ال message ديالي لاكبر فئة ممكنة. غنخليكم دابا مع واحد المقتطف ديال ال live stream اللي دار راوس ويلش على هاد الاخطار هذا ديال على التاثير ديال فاروق لايف على هاد الشركة ديال القمار. 2025 هاي بلامتي عشيري اكثر من 40%. Okay، donc عشيري بسبب الفيديو اللي دار فاروق، 1xBet خسرات الصاد اكثر من ال revenu ديال اكثر من 50% من ال revenu ديالها. Okay، هذه حاجة وحده غتبين لك اولا ال impact اللي عند ال influencers، okay، على اي فهمتيني، على اي business كيبروموتيو ليه. ثاني حاجة كتبين لك ال impact ديال ال public ملي كتبقاو نتوما الدراري الضغط والضغط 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 على ال influencers على شي لعيبة باش يحيدها ولا شي حاجه، وراه هذا هو ال impact ديالها. ونزيدكم دابا حتى فيديو اللي دوا فيه على هذا ال plan اللي كياكد لكم هذا ال plan اللي قال الاخ راوس على انهم مشاو vraiment جددوا ال contrat ديالهم مع هاد الشركات. ها هو الفيديو قدامكم. Okay، وحاجه اخرى باش نكونوا واضحين، الدري عرفتي اش قال لي؟ قال لي الصاد كاع هادوك اللي قالوا لك غادي يحبسوا 1xBet، مشى عند 1xBet جدد معاهم العقد، هادشي قبل ما يحبس، ياو جدوا معاهم العقد، خادوا عندهم فلوس، من بعد ما يقول لهم حقا ما حقا حنا غنحبسوا هادشي، راه مشاكل طان جبنا درنا. الصراحة ما فهمتش علاش الفيديو كان حطو سهيل ومسحو، واش تضرب copyright، واش تواصل معاه شي واحد، I don't know، انا ما عرفتش. المهم ال live stream كيبقى الدراري، وخا هو كيمسح الفيديو ال live ستريمات، الا اننا عندنا طرق كيفاش كنجبدوا هاد الستريمات. المهم الدراري، انا اخر مرة غادي نهضر في هذا الموضوع ديال القمر. الفيديو هذا درتو ماشي بغرض انني نركب على هذه الموجه كما كيقول لي البعض في كومونتيرات، وانما فقط انا كنعطي ال update ديال الفيديو اللي درت. يعني انا دابا ما جيش باش نبقى نركب على اخر فيديو هو هذا، من غير الا طرا شي تغيير كبير ولا افكار كانت ضربوا في ال zéro، راه غادي نجي وغادي نقول لكم اش كاين واش كاين واش كاين بخلاصه، ولا كاع نكتب شي لعيبة في community وندوز. انا الدراري ماشي ما باغيش نبان انا غير بهذا الموضوع وكانني هذا الموضوع بوحدي اللي كنهضر عليه. حنا راه عيينا ما نقدموا في ال content اللي هو نقي، حاولنا نديروا documentaries علمية، دوينا على الفيب والاخطار ديالها، دوينا على ال AI، درنا documentary مزيان على ال AI، درنا documentary على غسيل الدماغ، ال dopamine detox، يعني ومحتويات اللي عندهم علاقة بتطوير الشخصية ومحتويات اللي ثقافيه. يعني انا ماشي مهتم بهذا الموضوع بالدرجة الاولى، انا قلت ربما هذه دولة اسلامية ما خصناش نكونوا واحلين في هذا ال plan هذا، يعني خصنا نكونوا فتنا هاد المشاكل هذا وهاد المشاكل ديال العالم الثالث والزمر الكحل. حنا بدول امه مسلمه، يعني القمر حرام، يعني امور واضحة، ما كاين لاش نبقاو ندخلوا ونخرجوا في هذا الموضوع. يعني اللي باين راه باين، توضيح الواضحات من المفضحات. باش نجيو نبداو نهضروا على هذا الفيديو كل مرة كل مرة كل مرة، كنعطيو واحد الحجم اللي هو كبر من حجمه. انا كنظن انه المسلم بطبيعته غيعرف داك الشيء حرام وديال القمر وما غيمشيش ليه، وداك ال YouTubers، دوك ال YouTubers اللي كيقدموا هذا ال plan الا كانوا مسلمين فراه ما غاديش يجيو يعرضوا عليك فيديوهات ديال شي حاجة حرام. بحال كتروج تقول لصاحبك اجي شرب الشراب، راه هي هادي اجي قمر، والقمر اسوء من هادشي بزاف. انا الدراري عندي بزاف المواضيع باغي نتناقشوا معاكم، دير بزاف ديال دير واحد la liste واعرة ديال ال documentaries، واحد les documentaires علميين باغي نقدموا لكم في رمضان، بديت عليهم الخدمة من دابا. عندي مواضيع اجتماعية باغي نهضر معاكم عليهم، ماشي بالضرورة الدراري انا كنهضر على هادشي ديال ال tendance، انا راه ما هامنيش ال tendance ديال المغرب. الدراري شي اليوتيوب المغربي نجمعو في ميكا كحلة ونرميه في الزبل، vraiment راه ماشي تنقولها مجازيا وانما كنقصدها عمليا. ال YouTubers المغاربة راه قليل اللي كنتفرج فيهم الدراري باش نكون معكم واضحين، حيت قليل فيهم اللي باقي كيقدم افاده، نادرا يعدون على اصابع اليد الواحدة. قلالين الدراري اللي باقيين تيديروا خدمة نقية. الناس اللي كانوا تيخدموا خدمة نقية صافي مشاو بحالهم، اللي ضرب فلوس ضرب، واللي لقى راسو كيخطب بوحديه راه صافي كيتاتشي ومشي يقلب على ما حسن ليه. بالرجوله الدراري انا راه باش نجي نقدم لكم واحد المحتوى اللي نقي كنلقى بزاف الناس ما تيوصلهمش الفيديو اولا كيتركوموندا لهم وما كيدخلوش ليه. نقدر نقول لكم كاينه واحد ال partie ديالي انا ان ربما الفيديو غير مثير ولا بزاف الحوايج، وانما كاينه partie ديال المشاهد اللي ما مهتمش، حيت كون كانوا الناس مهتمين بهذا النوع ديال المحتوى غيكونوا عندي مشاهدات اكثر من هادشي اللي عندي دابا. يعني الناس كون كانوا مهتمين بالمحتوى اللي هو نقي راه غادي يتفرجوا فيا، على الاقل غيكون اكثر من هذا العدد اللي عندي دابا. ولكن الناس اهتماماتهم مشاو جهة اخرى. داكشي اللي قلت لكم انا اليوتيوب المغربي نهزوه في الزبل ونرميه، نديرو في ميكا كحلة ونرميه في الزبل، انا راه ما نتسوقش ليه لانه اهتماماتهم بوحدهم. راه شي انايا واخا ناخذ غير 100 ولا 200 درهم في النهار احسن من واحد اللي تياخذ 7000 درهم فلوس القمر. ما ندخلش انا بعدا على دارنا وعلى والدي انا فلوس الحرام. هذا باش تكون واضحة هذه النقطة. انا ما نرضاش لنفسي ناكل الجمر، ناكل العافية، ما نرضاهاش لنفسي، ما نرضاش لنفسي انني ناكل شي حاجة اللي هي حرام ونتكا ومرتاح. ومشكلة انني ماشي غير بوحدي، انني نضر معايا مجتمع على قدو. راه كما قال لكم سهيل الدراري، تخيلوا معايا 50% ديال القيمة المداخيل ديال 1xBet في 48 ساعة نقصوا للنص بسبب فاروق. يعني فاروق هو اللي كان هاز لهم l'économie هاد 1xBet هادو. تخيلوا معايا YouTuber واحد. يعني باش نهضروا في هاد المواضيع هادو راه باش تعرف الحجم ديال هاد السوق في المغرب، واللي ما خصوش يكون بهذا الحجم لانه دولة اسلامية، وماشي عندنا غير في المغرب بطبيعة الحال، راه حتى مصر عندهم نفس المشاكل. المهم الدراري انا كنقول لكم بلي هادشي راه ماشي الا خويا الا كنتي داخل عندي بعدا نتايا باش تسمع هاد المواضيع على 1xBet، كنقول لك اخويا الا درتي abonné حيدها، او لا الا كنتي ما درتيهاش بلا ما دير احسن. بغيتي دير لي like ديرها، dislike دير اللي حبيتي، كاع دوك الحبشتكنات لا بغيتي ديرهم ديرهم، انا ماشي سوقي باش نقول لك اللي كاين، حيت انا اصلا ما بقاش ماشي دو تخصصي. انا القمر دويت عليه ك documentaire علمي، الاضرار ديالو كيفاش بنادم كيتبلا، فيديو كان زوين وعجب الناس بطبيعة الحال، وماشي قلت انا زوين وانما الاراء ديال الناس، وهانتوما كيما كتشوفوا كندير انا الفيديوهات اللي تستهويني وكنشوف وكنظن بلي تقدر تعجبكم. طبيعة الحال راه كنناقشوا هادشي ديما في ال community، كنسولكم الدراري واش متحمسين لهاد الفيديو، واش بغيتو هاد الفكرة، واش بغيتو هاد الفكرة، وانتم كتفاعلوا معايا. اما شي حاجة ديال نبقى تابع tendance تابع الهبال في هاد المغرب، هذا هبال كثير في هاد المغرب باش نقول لكم اللي كاين. ال social media راه كلشي راه كتلقى بنادم بشخصية في ال social media، وكيخرج الواقع كتلقى عنده شخصية مختلفة تماما، شخص اخر وما تعرفوش، وبالتالي كيمثلوا عليكم. بطبيعة الحال عمرك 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 تيق شي واحد في ال social media، ما تيقنيش انا، ما تيقنيش، حيت انا غتشوفني في الواقع تقول لي خويا راك مختلف على اليوتيوب. بطبيعة الحال غنكون مختلف حيت انايا صانع عليك هذا ال caractère اللي انت كتفرج فيه، صانع عليك هذا ال caractère اللي هو جدي بزاف. تلاقاني في الواقع تقول هذا تحريش، هذا مالو على هاد الفيديوهات، تقول مالو ما دارش فيديوهات ديال الضحك. وانما انايا فهمتي كنتناقش المواضيع اللي خصني نتناقش، باغي نتناقشوا مع الناس اللي اهل هاد المواضيع، مع الناس اللي مهتمين. ما كنضيعش حجره، ما كنبغيش نضيع ال calories مع اي واحد في هاد المواضيع. هذا هو ال plan الدراري. انا راه فيا من نبقى ندير فيديوهات بحال هكا العام كامل، راه عطا الله. نتوما راك عارفين المغرب راه ما كيحبش الترندات ديال المغرب، راه نهار وليل. Valorant شحال ولات صعيبة صاحبي، ما صعيبة بحال لاعب ضد Radiant. شو دابا هذا، شو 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 تيطير مع الطيور، سرق الزيت هذا. قلت لكم اخوتي الا جيت نتبع tendance راه يكون عندي محتوى العام كامل، عام كامل غنكون ما كنحبش. ولكن انا ما باغيش هادشي، انا ما باغيش الناس يدخلوا عندي غير باش يسمعوا مشاكل الغير. باغي الناس نبني community اللي هي عقلها نقيقي، باغي نبني ناس اللي كتهتم بالمحتوى اللي هو ثقافي علمي، الناس اللي باغا ترتقي بعقلها، الناس اللي باغا تطور من شخصيتها. انا راه كنفرح فاش يجي شي واحد تيقول لي خويا راه يلاه كنت غادي نقمار وكذا وبسبب الفيديو ديالك والله ما مشيت درت، عرفتي راه كنحس بالفخر. انا عصافير وقلبي تزقزق بالرجوله. فاش يجي عندك شي واحد تيقول لك خويا انا راه جربت الطريقة ديال ال dopamine detox ونجحات معايا، كيجي عندك واحد اخر تيقول لك خويا ال social media راه vraiment خطيرة نحيدها، وواحد تيقول لك انا غنشد معاك التحدي ديال ال NoFap نضرب معاك 90 يوم. راه شرف ليا الدراري، راه ماشي هادشي، راه هادشي راه فوق من التخيل ديالي. ولو غير 10 الناس يكون عندي تاثير على 10 الناس راه فخر كبير ليا. راه ما محتاجش انا واحد نغير مجتمع على قدو، حيت راه اليد الواحدة لا تصفق الدراري. الا بقيت غير بوحدي تنخطب راه ما نوصل لحد. مع هاد القناة اللي عندي وهاد العدد les abonnés اللي ما كيتحسبش كاع عدد فينا هما هاد les abonnés، هذا عندي les abonnés اشاعة والمشاهدات اشاعة، donc ما عنديش انا داك التاثير اللي عند فاروق ولا اللي عند الاخرون، ولكن كنظن باللي انا كنقدم افاده احسن منهم. تقول لك الصابيري كيأثر، الصابيري باش يأثر، تيأثر سلبا على المجتمع. تيقول ادم حمريطه انت راه كاع ما عندك تأثير ولا خير، نتوما كاملين ما كتأثروش على المجتمع بشي حاجة زوينة. بصراحة راه ولينا في واحد الامة اللي غتابعين غير التفاهة، اللي تيضحكنا كنتبعو كنحنيو الراس وكنتبعو. اما الناس اللي كيقدموا شي حاجة زوينة نادرا، قلال الناس ذو العقول الراقية اللي كيتفرجوا في هادشي. وانا الدراري كنحمد الله انني عندي واحد فئة ديال الناس وحافظهم بسمياتهم، كيكومونطيو ليا في كاع les vidéos، كيتفرجوا فيا في كاع les vidéos، مهتمين بالمحتوى ديال القناة، وهذا شرف ليا كبير. وحافظهم واحد بواحد، وكنقرا commentaire وكنرد عليهم كاملين واحد بواحد، واخا يكتب لي 4 les commentaires غنجاوب عليهم commentaire مور commentaire. اما عندي ما يدار، انا خدامي على ود دوك الناس، واخا ما داك السيد ما يعطيني فلوس ما يعطيني والو، ولكن الحمد لله انايا باغي نقدم ليه ديك الفائدة. ما نجيش انايا نحصر راسي في فيديوهات على القمر ونركب على الموجه. راه قلالين الدراري الفيديوهات اللي دايرهم انايا على ال tendance، راه قلالين غير شي موضوع اللي كيستهويني واللي vraiment كنشوفو خارج على السيطرة وكنبغي نهضر عليه، ماشي بدافع انني نوصل به العالمية ولا الشهرة. كندوي عليه مرة واحدة وكنكيتي، لانه داك الموضوع كيكون كيهمني وكيهم الناس اللي انا متاريتيهم، ال cible ديالي ف la chaîne. داكشي علاش انا كنقدم داك النوع ديال المحتوى. وكما قلت لكم الدراري انا عندي افكاري وباغي نبان وباغي يعرفوني الناس بافكاري وبمواضيعي اللي كنختار، ماشي غير ب 1xBet، ما نكونش سميتي مقرونة بهذا الموضوع هذا. يعني انا عندي بزاف المواضيع موجدهم لكم، ودرت بزاف المواضيع اللي مختلفة وبعيدة تماما، وداكشي كيدوز حيبي. فاش كتكبر القناة وتيكبر الضغط تيبدا واحد يقول لك دير هذا دير هذا دير هذا، شي حوايج اللي انت لا طاقة لك بهم وما باغيهمش ولا ما درتيهمش كيتقلقوا. وانا باغي غير واحد فئة الناس نعيش معاها، فئة قليله فاهمين ال contenu ديالي، باغيين حابين هذا ال contenu، كنمشي معاهم دقه دقه. انا ما باغيش سميتي نبقى نهضر على القمار الى اخره. كيبقى هذا اخر فيديو غادي نديرو على هاد 1xBet هادي، وهذا هو اخر موضوع نعاود نتناقش فيه. هذا صافي قرار نهائي، يطرى اللي بغى يطرى، ما غنعاودش نهضر في هذا الموضوع هذا. دخلنا الفار ونفوجو حتى هي مرضات نتفو كيتما.